ماش رد عليكم؟ ماهوش رد عليها هي. واتوم يا النبي البراتا مداي كان دوري قالت. كنا في قرصة ملحيح. تحشميش انتي داخله لهم الشومبره. اش قال لك؟ انت شوفي انت درتيها سبه انت على 11 تاع الليل يعيطوك. est-ce que انا اللي راني نبكي باش نعيط؟ قولوا الصح. على 11 تاع انت درتيها غير سبه بنتك وصاي. لا والله لا والله وراس بنتي، لا هي اللي راهي تعيط وراس بنتي. صلاح صلاح صلاح. انا هذا اللعب ما عنديش معاه. وتيجي طوم. والله ما على بالي وقتاش يجي، انا راني باغية نروح. وين تروحي؟ وين تروحي؟ فيك نروح ان شاء الله. اسبانيا. صحيح ولا صحيح عاولتي؟ صحيح. قلت ساره راحت اغتنمي الفرصة، راني باغية نغتنم جد الفرصة. ديتي décision؟ روحي شوفي هذيك البطاطا روحي. ثم تنحرق. اوه من زينتها. طيب ولا نقابلك؟ هذا في زوج بلاوات؟ درتي جوج بلا ولا بلا واحد؟ تو. طلع ليا طلع ليك. انا ما ناكلش كاع plat، انا ناكل غير شوية، ناكل غير tranche. علاش كل tranche ودس الباقي للغدا. الو oui وحشتك روحي وحكي. هذه تاع السيمانة والله لا نكملها في نهار حبيبتي. الو oui بصح تاكل الله يبارك. ها وراني ناكل، شو فاتت عليا فترة ما وليش ناكل، بصح هادو الايامات راني ناكل بزاف. دوري السبه اللي خلاتك تاكلي بزاف. والله ما على بالي بلي نتفرج بصراحة كاع. نقراو عندي PDF في الايباد ثاني، نزله برنامج نخلص عليه 60 اورو للعام. PDF ايباد. واه. ايه الله يبارك. انا الصراحة ال côté اللي كاع ما شفتهاش، انا شفت غير ال côté تاع غير côté تاع ال live، côté تاع ال live ماكش شايفه. انا شفت غير côté تاع ال live، côté تاع ال live تشوفه. وين كنتي معاولة تودي في بلاد ولا تجي لاسبانيا ولا ديري حاجة؟ نجي لاسبانيا، راه تومي نجي لاسبانيا، والله نجي لاسبانيا. تجي. انت وين ساكن؟ ساكن en face le monument. هذاك ال monument وين؟ في وسط برشلونة في ال centre-ville. انت هذيك برشلونة، انت ساكن في برشلونة؟ ايه. صح. يجي توم نجي week-end والله. اي ان شاء الله. قولي لي غير انت تبغي تعاولي قولي لي. الجمعة السبت الحد الحشيه نركب. الجمعة والسبت والحد، الجمعة والسبت والحد. كي جاية نديرو résidence هنايا، نجيب لك سكنه. نديرو résidence. الجمعة والسبت والحد. الجمعة والسبت والحد. نجي الجمعة في الليل، ننزل في الليل، والسبت نهار كامل، والحد نص نهار، ونعاود نركب نرجع. ان شاء الله ان شاء الله. صافي تباتي ليلتين. ليلتين واه. après كاين شي واحد اللي لهنايا ما مبينهمش انا في حياتي الحقيقية كي داير، انا باك انا انسان عاقل صوالح وكاع، بصح باك في حياتي normal باك انا انسان مقلق، انسان nerveux، انسان غير بزاف، انسان remarqué بزاف، نطلب اهتمام بزاف اكثر من اللازم. صافي حاجة اللي هي لازم تكون انسانه عندها les capacités عليهم، هي ما لازم تكون انسانه عندها les capacités، هي انسانه تكون تاكل على روحها بلي هذا الانسان تعطيه tout ce qu'il veut كاع شراه باغي من الوقت اهتمام كلشي. ما نقولش انا انسانه non تروح تسمع في حياتها ولا، انا تاني نتفاهم بالانسان هذيك عندها حياتها tout، mais شوية لربي وشوية لقلبي. انا تاني نبغي نحس روحي انا انسان تاني يهتموا فيا، انسان يبغوني، انسان يحوسوا عليا، ديك انسان تحوس عليا. هذه هي الدنيا. انا نحوس على حاجة اللي تريحني، بالك certes نرتاح معاها 100%، mais بالك هي ما ترتاحش معايا 100%. واحد ولا راني غلط؟ لا صح. كانت تشاتي معك طول الوقت ولا يومين تهدر معك ويومين؟ هي شويه ناقصه في التشات صوالح وكاع. صح. انا نبغي انسان يكون في conversation، الانسان نبغي هكا من نرسلو يقعد في ال conversation. شتي des fois تكوني هكا راسك يخرج هكا، يقعد قاعد في هذيك الصفحة هذيك هكا. mais تكوني تشاتي مع انسان، نبغي ذاك الانسان راسو يقعد هكا لاصق في ديك الشات باش نعرف الانسان راهو. هاكا علامة من زيتك. نبغي داك الانسان يقعد هكا مطالع معايا 100% باللي راه عاطيني كاع عقله وباله وصوالح كلشي كاع. بصح mais ما تصيبيش هاد الصوالح ما تحسي باللي تحسي.